جات train ركبنا. من بعد انا سقسيت واحد قال لي هذا يرجع للترك، ماشيين 9 ايام كانوا راح يرجعونا في 20 دقيقه. خلاص فشلت، ال moral طاح لي. لقيت واحد زيري فما عطانا الجي، قالنا ما تقلقوش رواحكم، normal، même الا رجعوكم مكتوب ومنا هو عنده ورق تاع اليونان هذا الجزيري. من بعد انا رحت هضرت مع ذاك l'agent، وريت له التيكيات، قال لي خلاص دوك نعيطوا. وفي دراما، هذه دراما واعرة فيها الحبس، يدخلوك 3 شهور حبس في ذيك في اليونان الا شدوك في دراما. قال لي في دراما يجوا زعما يدوكم، وانا ما فهمتوش، ما يهضرش l'anglais مليح. قلت خلاص انا مجين la police، خلاص فشلنا. صاحبي قال لي نرجعوا للبلاد، قلت له يا ودي خلاص انا عييت، ما لقيتش واش نهضر، خلاص الفشله حكمتني. رحت بديت ن insister عليه، نقول له كيفاش وكذا، يقول لي دوك نوصلوا لدراما ننزلوكم، دراما دراما، يفهم فيا غير باللي دراما وانا خايف. من بعد حطنا قدام القبطان تاع ال train هذاك، واحد داير casque هكايا منا ويقرا في ال journal ويشوف فينا، يبقى يشوف فينا يشوف فينا. après جا لعندي قال لي where are you from؟ انا بلا ما نخمم direct قلت له هنغاريا. بقى يشوف فيا، les Hongrois كاع شابين، كاع شعرهم اصفر، بقى يشوف فيا هكا، قال لي هنغاريا؟ قلت له yes، وانا وجهي باين كحل الراس direct عربي. المهم بدا يضحك، قال لي خلاص معليش، قال لي معليش. ومن بعد وصلنا للدراما، حبس ال train في وسط الطريق، train من و train من، نزلونا ركبونا في الاخر اللي يروح لتيسالونيك. الحمد لله سلكنا، ركبنا مع العائلات، شغل قال لك عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ركبنا مع العائلات، وصلنا في الليل تيسالونيك، خلاص تهنينا. تركيا نسيناها، سبعة حرقات يعيطوا لها تركيا parce que صعيبة. الا جزت تركيا خلاص سلكت. راك في اليونان يبقى لك نص الطريق، تما تكمل اليونان البانيا ما كاش حدود منا. لحقنا في الليل وصاحبنا ما على بالنا، صاحبنا لحق النهار الاول، تما قبلنا ب5 ايام. هو دبر دار وراه ساكن مع اصحابه سكيكديه، وحنا ندورو، قالوا لنا واحد البلاصة ياكلوا فيها، رحنا تلاقينا صاحبنا. بتنا في السيبير زوج مرات، وحنا نباتو في السيبير منا باش تلاقينا صاحبنا. ميزيريه في اليونان. وشنو اليونان سحاره، بقينا فيها 6 ايام اليونان هذيك، المشاكل، السرقه، الناس تسرق في بعضها بعض، تكون قاعد يطيحوا عليك عباد. الحمد لله الواحد كيما نقولوا كنت نعرف شوية ناس اللي شغل تعرفت عليهم في الترك واللي دخلنا لليونان زدت قصرت معاهم وين ناكلوا منا، شغل خلاص وما كاش اللي يدنا ليك، يعرفوك من بلاصة فلانيه. شغل حنا مديه ما كاش بزاف، انا الوحيد فما، شغل دائما يشفاو عليا ويبغوا يكونوا صحابي هكا، هما كاع complet قسنطينه ومنا. لقيت واحد قسنطيني قال لي روح تبات معايا، رحت معاه هكذا. هذاك القسنطيني صحابو بزاف. المهم قصرنا في الليل، قال لي كيفاش جيت وحدك ومنا، بتنا معاه انا وصاحبي. قلت له الله غالب، هذه هي، لازم دير هكذايا ومنا. قال لي ما تخافش، قلت له ما نخافش. المهم هما la mafia شوية هذوك يسرقوا منا، القسنطينية اللي فما حاكمينها، هما حاكمينها، يبيعوا الزطله يبيعوا كلش. المهم قال لي لا تقعد تخدم معانا منا، قلت له لا لا، قلت له انا جيت على جال الحلال ومنا. قال لي والله غير نستعرف ربي. قصرت معاه مليح هذاك القسنطيني، ومعاهم النساء قسنطينيات. المهم مجموعة اشرار direct. رفدنا، بقاو لي 6 ايام. سقسيت واحد الزوج سكيكديه كانوا رجعوا من البانيا، قالوا لي الثلج والطريق مسكره وما كاش اللي يجوز وغير خطيكم ومنه. انا قلت ما نقدرش نقعد في اليونان، خلاص 6 ايام لازم نكمل، خلاص ونا دراهم بدينا نصرفوا بزاف، لازم تكمل parce que دراهمنا قلال. وسقسينا على تاع تضرب مطار تروح لامونيا، جاردا امونيا، تشري كارطه وتضرب مطار direct من اليونان زعما لفرنسا ولا وين حبيت. بعد نشوفوا في رواحنا حنا ماناش شابين ولا اللي نركبوا. صاحبنا راح لاثينا، صاحبنا هذاك اللي شباب ما نزلوش في راهو في باري، راح لاثينا. تفارقنا فما، بقيت انا وصاحبي هذا سكيكدي برك. كملنا تلاقينا زوج اربعة مغاربة في الطريق. المهم تعاوننا، عاونونا منا، وصلنا مشينا لكاستوريا. كاستوريا هذه بلاصة في الحدود تاع اليونان، ما بين اليونان والبانيا، يشدوك فيها la police يرجعوك للترك، خاطش ما كناش خادمين الخرطيه. حنا ما حبيناش نخدموا الخرطيه، خفنا، قلنا نخدموا الخرطيه من بعد كي تدخل اوروبا تولي عندك بصمة تاع اليونان. ما بصمناش حنا في اليونان. مشينا، كي وصلنا لكاستوريا حبسونا la police، هربنا لهم، تفارقنا مع المغاربة هذو. عاودنا تلاقينا مغاربة واحد اخرين، ثلاثة مغاربة وواحد قبايلي. المهم قالوا لنا يا ودي حنا عندنا صاحبنا راهو جاز منا، كاين واحد حراق الباني. يرفدك بالطوموبيل يوصلك للعاصمه، زعما من بيليش يوصلك حتى العاصمة تيرانا تاع البانيا. قلنا معليش، قلنا نروحوا معاه. قلنا لهم شحال؟ قالوا لنا 20 اورو. قلنا معليش ينقص علينا. دخلنا لبيليش، دخلنا لل village الاول بيليش، لقينا الماكلة كذا منا سطالينا، عيطنا للسيد جا دانا، ركبنا في الطوموبيل. هو مافيا البانيا هذو يرفدوا، كانوا يسرقوا الاعضاء بكري. المهم تتوسوس، تخاف، كاين بزاف امور يصراو لك في الطريق، شغل les Albanais والصرب هذو يخدموا اعضاء direct، تجارة الاعضاء. المهم ركبنا معاه، انا نمشيو وحبسنا في واحد البلاصة نعرفها هنايا، نعرف هذيك البلاصة واش يسموها. المهم هذيك البلاصة تركب منها البيس، اني عارف ب5 اورو. كنت سقسيت عليها الطريق في اليونان، بديت نتلاقى العباد في الجمعيات نسقسيهم، اللي جازوا الطريق من ثم، اللي راهم راجعين من اليونان، اللي مراجعين من صربيا على البرد، وراو لي شوية وين تركب وكذا. حفظت الطريق شويه، حفظتها. المهم مشينا، مشى بينا، ما لقينا لا ثلج لا والو، لا باس، ما لقينا لا ثلج لا والو. كذبوا علينا دوك السكيكديه باش ما نروحوش. المهم في الطريق ما دير على حتى واحد، لازم انت تدير واش في راسك وتامن بواش راك حاب دير وتكل على ربي، parce que بزاف مفشلين يفشلوك. مشينا، مشى بينا شويه، مشى بينا واحد 10 كيلو ولا، وحبس في واحد البلاصه، قالنا خلصوني. كنا ستة ستة، جبدنا 20 20 والقبايلي ستة. المهم جبدنا 20 20 باش نطولو، قالنا لا لا، 100 للواحد. احنا خلعنا، انا قلت له ما نروحش، قلت له حطني هنايا ومنا. قال لي لا لا ولازم تخلصوني، واني نقصت عليكم الطريق وعلى الاقل تخلصوني. قلت له انا ما نروحش، اعطيني دراهمي. نحيت له دراهمي، كنت عاطي له 20، نحيتها له ديك ال 20. قلت لهم تحبوا تروحوا معاها روحوا، انا هنا ننزل. نزلت انا وصاحبي، صاحبي قال لي نعطولو 100 100، قلت له ما نعطولوش، انا نكمل وحدي، انا ما كاش كيفاش، ما عنديش. كانت عندي 300 اورو وكان كنا صارفين منها، تسمى لازم توصلني انا لاوروبا، ما عنديش. المهم كنت مزير، الله غالب. المهم قال لي انت big mafia، قال لي you big mafia، كان بسلاح. قلت له ما كان لا big mafia لا والو، ما عندناش، لا غالب زواوله. المهم راح داهم، خلصوه ذوك المغاربة وقبايلي، عطاو لهم 100 100 ولا 80 80 وراحوا. وانايا كي كنت نهضر معاه شفت البيس جايزه، شر لي بيدو البيس، قال لي محسوب تروح. راح الدار وعاود ولا البيس، كي راحوا هما ركبنا معاه. قال لي وين تروح؟ قلت له نروح لتيرانا. قال لي 1 اورو، اورو نوصلك la gare، ومن la gare تركب ب4 اورو حتى العاصمه. دانا la gare، حطنا ب1 اورو، خلصنا 4 اورو. كي ركبنا في البيس تاع تيرانا، كي جاي يخلص علينا السيد، هضرت معاه انا ب l'anglais، بقاو كاع يغزروا هذوك les Albanais، البانيين شغل هما مسلمين وكذا. قال لهم امريكا امريكا. هذا ما كان لا امريكا لا والو، هذا الوجه تاع امريكا. المهم خلصتو منا، والسيد اللي كان قدامي واحد تعرفت عليه ثم الباني، عطانا الماكلة ومنا، قال لي ما كان والو، ما كاش مشكل، قال لي دوك توصل عادي. ورالي كيفاش نصرف الدراهم، الليكا، الليكا الالبانيه. المهم ورانا كيفاش نصرفوا، وصلنا للعاصمه. وصلنا في الليل، وصلنا قبل الجماعة اللي راحوا بالطوموبيل. البيس تمشي خير من الطوموبيل. السيد يتخاف ويتخبى على la police في الطريق وما يمشيش طريق قباله، يروح يمشي على الفيلاجات. المهم وصلنا قبل هذوك المغاربه، هما مخلصين 100 وحنا مخلصين 5 اورو. وصلنا، بدينا نحوسو حنا على la police، parce que باش يدونا لل camp. كاين camp مفتوح، شغل يعطوك دار ويتهلاو فيك، les camps هذوك البانيا. نحوسوا على la police، نحبسوا فيهم، ما حبوش يحبسونا. كانوا هما يحوسوا علينا ولينا نحوسوا عليهم. المهم parce que في الحدود يشدوك يرجعوك، بصح في العاصمة خلاص راك سلكت، وصلت العاصمة تاع البلاد هذيك، c'est bon. وصلنا لهذيك، بدينا نحوسوا عليهم، نحوسوا عليهم. كنت عيط اللي في الجامع امام، عيط لهم، جاو قالوا لنا روحوا للبلاصه الفلانيه، وراونا، ركبونا البيس، قالنا روحوا la police اللي مستكلفين بالهجره. رحنا ليهم. دوك نوريكم واحد الفيديو، دوك نحط لكم فيديو هذايا تاع كي كنا داخل الكوميساريه، الجزائريين كاع. كامل اللي حرقوا وتحرقوا، خويا العزيز، dédicace كاع les vrais. باي باي يما العزيزة، مبقاش ميشة. باي باي يما العزيزة، باي باي باسبور وفيزا، باي باي ولدك تبريزة، باي باي. جاري، روحي شكي déclarer، راني هارب مديماري، مارسيليا ولا باري، زيد الشيش راه صاري، زيزو ليك داري، ما عنديش باش نفاري، نولي بالوكانو انتحاري، نضرب سونزاري، قاعد احب المصاري، سمحيلي بنت جاري، روحي شكي déclarer، راني هارب مديماري، مارسيليا ولا باري. باي باي يا بنات الحومة، باي باي مارسيليا وروما، باي باي خير منكم توما، باي باي خسرتو الوسومة، باي باي يا ولاد الكرتي، واي واي في بلاد الخرطي، اي اي غير خطي شرطي، oui oui طليانية. قسمنا وكذا، وعطاونا الماكله، عطاونا كلش، وعطاونا دار. بقيت يومين في البانيا، parce que البلاد الا شداتك خلاص سحاره، تسمى تريح في بلاد خلاص، تولي تاكل وتشرب وعندك دار مريح. قلعنا مشينا رحنا للحدود ب5 اورو للحدود. من الحدود شافنا واحد فما في البانيا، واحد حراقي، دخلنا للكوسوفو ثانيك ب5 اورو. زدنا 5 اورو دخلنا الكوسوفو. حنا فتنا الحدود، بدينا نمشو، حبس لنا واحد taxieur ثاني، قال لنا عطوني 3 اورو نوصلكم للمدينة تركبوا فيها للعاصمه تاع بريستينا كوسوفو. ما كاش حدود قاعدتك. وصلنا لبريستينا، وصلنا قعدت مع صحابي، كان معايا واحد تعرفت عليه مداني ثاني فما في البانيا، مشى معانا للكوسوفو باش ندخلوا لصربيا. وفي البانيا قالوا لنا باللي الطريق سكرت على البانيا، مونتينيغرو البوسنه، قالوا لنا راهي مسكره من ثم، روحوا على كوسوفو راهي تخرج، راهم بزاف ناس وصلوا. هما الخدامين تاع ال camp تاع اللاجئين هما يقولوا لنا واش من الطريق راهي فتحت واش من الطريق راهي مسكره، باش تعرف باللي اوروبا مبنية على الهجره. تما ماذا بهم يدخلوهم حراقه، كاين غير الالمان اللي كانت مزيرات الحاله، تما هما ماذا بهم يجوزونا مع عباد. المهم مشينا دخلنا العاصمه. انايا نط الصباح رحت نصلي في الفجر باش نشوف العاصمة فما كيفاش دايره. رحت نصلي وخليت صحابي راقدين في الدار. المهم صليت الفجر وخرجت، تلاقيت زوج البان الله يبارك، تهلاو فينا في الجامع من كوسوفو، هما تهلاو فينا ما شاء الله، مازلت نعرفهم، عندي فيسبوك تاعهم. عطاوني دراهم، خلصوا لي قهوه، قالوا لي معليش تجي تقصر معانا دقيقه. قصرت معاهم، يحبوا بنزيما وقالوا لي نحبوا الجزائر، ويهضروا français هما. المهم كانوا عايشين في فرنسا هذوك les Albanais، تهلاو فيا منا. ورحت رجعت للدار ما لقيتش الجماعه، parce que دخلنا لواحد الدار فما نباتو. كنا الدار اللي نلقاوها في الطريق نفتحوها وندخلوا نباتو، المهم تكون دار قديمة ولا ما عندهاش مواليها. كاين بزاف ديور نعيطوا لها حنا خربه. خربه معناتها دار نشوفوها قديمة ما فيهاش دخله وخرجه، معناتها ندخلوا ليها normal. ما لقيتهمش، حوست عليهم، ندور ندور ندور، حوست عليهم كامل، ندور في ذيك المدينه، بقيت ندور ندور ونحوس نحوس. وبعد قعدت كرهت خلاص، قلت انا خلاص فقدت الامل. بديت نحوس نفتح كاش فيسبوك نبعث لهم message، parce que كان صاحبنا هذاك مداني عنده التليفون، تما نبعث له. اني قاعد حتى نشوف زوج جايزين يطيحوا هما، حبستهم بالعربيه، حبستهم، قالوا لي وين كنت وحنا نحوسوا عليك وكذا. قلت لهم الله غالب، انا كنت رحت صليت وجيت ما لقيتكمش. المهم كملنا، دخلنا مشينا مشينا، رحنا للحدود تاع صربيا. وصلنا للحدود تاع صربيا، دخلنا الحدود، جزنا واحد الطريق هكذايا على الواد ومشينا، بقينا نمشو. حبسنا واحد، هذا الواحد دوك نحكي لكم عليه وشنو. حبسنا ب série trois، ركبنا معاه، كان هو وصاحبو، قلنا نقص عليكم. مشى بينا بزاف، مشى بينا واحد 7 كيلو، نقص علينا وركبنا. وصلنا لهذيك البلاصه، وصلنا للبلاصه هذيك 7 كيلو وبدينا نمشو، جاو la police. هي في صربيا la police كي يشدوك في الحدود يدوك يبصموك ويوصلوك للحدود تاع كرواتيا، شغل هما يستقبلوا الحراقه سكارا في اوروبا اللي ماهمش تابعين l'Europe، وكرواتيا تابعه لاوروبا. شغل هما كانوا حابين يدخلوا الاتحاد الاوروبي، كانوا يديروا سكارا في اوروبا، يجيبوا الحراقه من الحدود يوصلوهم للحدود تاع كرواتيا، يقول لهم كملوا تدخلوا لاوروبا. احنا ما على بالناش، بقينا متخبيين، انا متخبيين هكذايا في واحد البلاصة هكا السكه، وهما شافونا باللي ثلاثة عباد. بقينا نمشوا نتخباو نتخباو، ومن بعد دخلنا لواحد الدار بتنا فيها. نضنا في الليل لقيت الدار شاعله. واحد هذاك المداني مسكين شعل النار، برد، شعلت الدار تاع حطب وشعلت، ما لقيناش كيفاش نطفوها منا. المهم تتفاصل، خرجنا من هذيك الدار وكملنا دخلنا لواحد المدينه. انا كنت débrouillé، نقيت روحي مليح منا ورفد معايا حوايج من كوسوفو، كي شغل اللي عطاوهم لنا في كوسوفو في ال camp، dentifrice، صوالح هذوك. وشغل كنت داير في راسي بلي كي ندخل صربيا شغل نقول لهم راني عايش في صربيا، ما كاش اللي يهضر معايا. دخلنا هكذايا لواحد القهوه، انا نستقهواو، دخلت انا نغسل ونغسل وجهي ومنا خرجت لقيت la police. هي هذيك القهوة تاع la police اللي قاعدين فيها كاع la police، commissariat قدامها. داونا، خرجونا من القهوه، دخلونا ال commissariat، بداو يحقوا معانا. لقينا ستة سوريين فما وحنايا ثلاثة. حطونا حنا وحدنا والسوريين بصموهم وحطوهم، وحنا ما بصموناش. بقاو يحقوا معانا، قالوا لنا شكون يهضر انجليزيه؟ انا قلت له انا نهضر انجليزيه. جابوني، بدا يهضر معايا، قال لي تغلط في كلمة اليوم ما تفراش. انا راني عارف بلي صحابي ما يهضروش انجليزيه، تسمى انا نترجم لهم، même كي انا نكذب. وصحابي كي نبدا نترجم على حسابي وين تلاقينا وكيف تلاقينا. قلت لهم انا تلاقيتهم الصباح وما نعرفهمش وعندي شهرين هنا في صربيا، كذبت عليهم. المهم واحد من صحابي كي جيت خارج جاو مدخلينه، قلت له راه تلاقينا صباح، ما تعرفوني ما نعرفكم. الزوج ما سمعنيش، السكيكدي ما سمعنيش. ايا دخلونا الداخل، دخلوه هو، بداو يحقوا معاه، ما عرفوش يهضروا معاه، ما يعرفش يهضر. جابوني انا نترجم له. كي بديت نترجم له شغل فاقوا لنا وفهمته مليح هذاك المداني، فهمته باللي يا ودي متلاقينا وكلش. مالا راحوا جابوا واحد سوري يترجم في بلاصتي. كي بدا يترجم، كي ترجم لسكيكدي، سكيكدي غلط، قال له كان معايا. كتلوني بالضرب، la police تاع صربيا يضربوا. كان قال لي واحد في المانيا باللي كي تدخل صربيا تتبدل العقلية ويولوا يضربوا ويديروا مشاكل. كتلوني بالضرب. ومن بعد انا قلت لهم انا علاه نكذب عليكم؟ انني عايش هنا. قلبوني، لقاو عندي les dentifrices، صوالح منا. حبوا يلقاو est-ce que تاع كوسوفو ولا ما لقاوش مكتوب فيهم made in كوسوفو ولا. من بعد طلقوني وداو زوج صحابي هذوك، داروا لهم البصمات وكذا في ذيك الدار، توسوسوا لهم، ما لقاو لا بصمات لا والو. كون حكمونا يدخلونا للحبس على جال هذيك الدار اللي انحرقت. المهم مشاكل كبار في ذيك الطريق.